Bonsoir tout le monde, heureux de vous retrouver. سعيد بلقائكم أعزائي الطلبة. إذا في هذه لا كابسول رقم 3 غادي ندرسوا بتدقيق مختلف فصول لو رومان أو لا بيس ديال أنتيغون. إذا على بركة الله. Alors nous allons commencer par étudier un résumé des scènes d'Antigone de Jean Anouilh. إذا مختلف الفصول ديال الكاتب جون أنويل لمسرحيته ديالو اللي هي أنتيغون. إذا غادي تشوفوا معايا على شكل يعني طابلو عندي لا سين بالنسبة للمقرر لاباج من لاباج 9 حتى ل 13 لو بيرسوناج هو لو برولوج واشنا هما لي زاكسيون برينسيبال الأحداث المهمة. Alors في هاد لا سين نيميرو 1 le prologue présente les personnages qui vont jouer la pièce et les décrit brièvement. Antigone, Esmine, Aimon, Créon, le petit page, la reine Eurydice et la nourrice. À la fin, le prologue fait un appel ou un rappel de certains événements nécessaires à la compréhension de l'histoire. La mort des deux frères d'Antigone, les funérailles dignes d'un héros accordé à Étiocle et le cruel châtiment infligé à Polynice dont le cadavre reste sans enterrement. إذا هنا عزيزي الطالب غادي نفهموا أشنا هو المشكل اللي غادي يخلي أنتيغون أنها تنتحر في الأخير ديال المسرحية. إذا من خلال شخصية اللي قلنا قبيله أنها تقدر تمثل لوتور اللي هو جون أنويل أن لو برولوج كيقوم بريزونت لي بيرسوناج إذا كيقوم بتقديم الشخصيات اللي غادي تلعب هذه المسرحية لي ديكري برييفمون يعني وكيعطي كل نبذة مقتضبة مختصرة على كل شخصية. أنتيغون يعني غالبا هذه الشخصية غادي يقول أنها ستموت. بالنسبة لإزمين يعني لا سور ديالها ايمون لو فيس دو كريون وهو لو روا اي لو بوتي باج هاد الشخصيه اللي غادي نتعرفوا عليها بطبيعه الحال و لا رين اوريديس اللي هي لا فام دو كريون اي لا نوريس اللي هي المربيه ديال انتيغون. À la fin, le prologue fait un rappel de certains événements nécessaires à la compréhension de l'histoire. بطبيعه الحال في الاخر ديال لا بريزونطاسيون غادي يقوم لو برولوج بشرح بعض الاحداث اللي غادي تخلي المتتبع او المتفرج انه يعني يحاول ما امكن يفهم القصه جيدا وكما قلت لكم انه تيقول المصير ديال كل واحد يعني لو سسبانس او التشويق ديال القصه يعني بطبيعه الحال فقدته من الاول ديالها ولكن تيبقى دائما الاحداث ان المتفرج يعني انه طموح باش يعرف كيف ستتم هذه الاحداث فيما بعد. هنا تيقول le prologue la mort des deux frères d'Antigone, les funérailles dignes d'un héros accordé à Étiocle et le cruel châtiment infligé à Polynice dont le cadavre reste sans enterrement. إذن هنا الحدث البارز اللي كيقوم به لو برولوج بالشرح ديالو أن هناك أخوين لأنتيغون اللي هما إتيوكل و بولينيس. هاد الأخوين يعني قاموا من أجل السلطة والعرش على التقاتل فيما بينهم إلا أن المصير ديالهم في الأخير أنهم كيموتوا باثنين. إلا أن كريون والمسألة كترجع ليه بطبيعة الحال أنه واحد فيهم كيعينوا على أنه بطل مات بطل والآخر اعتبر أنه ان تخاتر خائن. إذن فإتيوكل هو جدير باش يعني يتقام ليه دفن مشرف. أما بولينيس فهو خائن ويجب على الجسد ديالو أن يرمى في الخلاء دون أن يدفن. وهذا هو المشكل اللي غادي يخلق بالنسبة لأنتيغون أنها كتعترض على هذا القرار ديال كريون لأن من أجله غادي يخلق واحد القانون وهذاك القانون يعني يجب أن يطبق وكل شخص تعارض مع ذاك القانون يقتل. ولكن ما كانش كيظن كريون ان لا نياس ديالو انتيغون انها هي كيفا انفراندر لا لوا يعني انها غادي تقوم بخرق هذا القانون وهناك يوجد مصاعب ومشاكل باش يقنعها. اذا هذا الشيء اللي غادي نشوفوا فيما بعد.
إذن هذا هو المشكل. إذن تصارع الأخوين إتيوكل إيبولينيس كان وراء تعنت ديال أنتيغون، ومن أجل هذا التعنت أنها خرقت القانون ديال كريون اللي بطبيعة الحال من خلاله غادي تعيش جميع الأحداث خلال هذه المسرحية. Alors pour la deuxième scène بالنسبة للفصل الثاني. Alors الفصل الثاني بين لا نوريس et Antigone، المربية وأنتيغون. Antigone rentre chez elle. Elle est surprise par sa nourrice qui l'interroge pour savoir d'où elle vient. À une heure aussi matinale, la princesse prétend qu'elle s'était rendue à un rendez-vous d'amour, ce qui met en colère la nourrice. إذن هنا كما قلت لكم أن أنتيغون حاولت باش يعني تخرق القانون ديال كريون، وخرجت مع الصباح الباكر ألوب ومشات على خطى متخفية باش تحاول أنها تدفن الأخ ديالها بولينيس. ولكن في الرجوع ديالها، لأنها غادي نكتشفوا بأنها حسات بأن لي غارد يعني قربوا أنه يوصلوا للبلاصة وهربت، وعند الرجوع ديالها دخلت للقصر وهي تمشي على خطى يعني متخفية، واخده لي صابو ديالها أو لي سوليي ديالها في لي مان ديالها، وإذا بها تفاجأ بالمربية كتفاجئها وهي داخله على قرون الاصابع ديالها، يعني اصابع الارجل بطبيعه الحال. اذا لا نوريس طلبت منها فين كانت، وهنايا وهمتها تيوقع واحد المالونتوندو ان كيبروكو، سيتادير انتيغون كتهضر في واحد المكان ولا نوريس كتفهم اشياء اخرى ما متفاهمينش، يعني هنا تيتسمى ان كيبروكو. وهنا فهمت لا نوريس ان انتيغون خرجت مع الصباح باش تلاقى مع واحد العشيق ديالها، واللي خلات ان انتيغون توهمها انها يعني هو داكشي اللي كاين، الوغ كو الهدف الحقيقي من وراء داك الخروج والرجوع هي محاوله دفن الاخ ديالها بولينيس. اذا الشيء الذي اغضب لا نوريس. اذا هذا بالنسبه للفصل الثاني. الوغ بالنسبه للفصل الثالث اللي هو ما بين انتيغون et Ismine. Alors pour la troisième scène, c'est entre Antigone et Ismine. Alors dialogue Antigone et Ismine autour de l'enterrement de leur frère. Antigone révèle son projet d'enterrer le corps de son frère malgré l'interdiction du roi. Ismine tente de la dissuader mais sans résultat. إذا هنا وقع حوار ما بين أنتيغون et Ismine على أساس أن الاخت ديالها إزمين، وهنا عرفات بطبيعه الحال إزمين ان اختها خرجت باش تدفن الاخ ديالها اللي هو بولينيس او الاخ ديالهم بولينيس، وحاولت ما امكن باش توعيها وتنصحها. اذا هنا غادي يكون واحد الخطاب يعني بور لا كونفانكر. اذا فا يوتيليزي دي كريتير ارغيمونتاتيف، حجج باش تقنعها لانها خافت عليها من القرار ديال كريون انه يقتلها، او الا ساق لهم الخبر بجوج غادي يقتلهم بجوج. إلا أن هنا غادي نشوفوا أن أنتيغون كترجع دائما لديك الكاركتير ديالها، الطبائع أنها تيتو إلي غوبال، يعني ما كتستاهلش أو ما تتسلمش بسهولة. إذا بالنسبة للفصل الرابع في هذه الكابسول، وهو اللقاء ما بين أنتيغون إلى نوريس مرة أخرى. دونك أنتيغون لا نوريس يعني دو نوفو، يعني في الفصل الرابع. Alors là, Antigone se confie à la nourrice pour être réconfortée. Mais la vieille ne comprend pas le sens caché de ses propos. إذا هنا أنتيغون حست بواحد النوع من يعني من الضيق، وأرادت يعني أن تلتجئ إلى لا نوريس pour la réconforter لتواسيها، يعني نوع من المواساة. إلا أن كما قلت لك أنهم بجوج ما كانوش في نفس الخط، يعني بالنسبه للخطاب ديالهم، وكاين ما بيناتهم سكون ابيل ان كيبروكو، يعني ان لا نوريس تظن بان انتيغون عندها دي بروبليم دامور، الوغ كو انتيغون الهدف الوحيد اللي كان تيشغلها هو دفن الاخ ديالها، وعلى صدد الدفن ديال لو كور ديال بولينيس. فكانت المعتقدات اللاتينيه ان الجسد لا يدفن، فان الروح يعني تبقى دائما معذبه.
اذا في ليدي ديال انتيغون كانت تقول بان رغم ما حدث ما بين الخوت بجوج على انهم تقاتلوا الا انها من الواجب ديالها انها تدفنوا باش الروح ديالو تلقى لا بي السلام. ولكن هذه المساله غادي نشوفوا بطبيعه الحال في لا كابسول نيميرو 4 كيف تتطور الاحداث. اذا mon cher élève, on verra le reste des scènes à suivre dans la 4e capsule. Je vous remercie pour votre aimable attention. Ne partez pas loin. À bientôt.